مستشفى كسلة ده ملجن ومستشفى عبارة عن اسطبل. هم ساكنين في بيوت فاخرة وبنوا فيلل كان أولى بها إنسان كسلة ومستشفى كسلة. أنا بقترح من هذا المنبر أن المستشفى دي تدك على الأرض وتقوم بدلها أبراج تحترم الإنسان كإنسان، تحترم صحته. دي مستشفى من زمن الإنجليز، الأرض بتاعتها انتهت ولا المجاري بتاعتها انتهت. مستشفى كسلة مستشفى اسطبل بتاع حيوانات، لا تقدر تدخل إلا تمسك أنفك، ما في علاج جوا. العاملين ذاته يأسين من إنهم يقدموا خدمات للإنسان لأنه البنية ما صحية. هم ساكنين في قصور والإنسان يعاني ويئن في مستشفى كسلة. مستشفى كسلة تدك على الأرض، تقوم أبراج تحترم الإنسان، يبنوها بناء سليم. وين القروش بتاع صندوق إعمار الشرق؟ ليه ما وجهت لمستشفى كسلة؟ ليه ما مسكوا بس الصحة دي وكربوها تمام 100% ب 600 مليون دولار العملوها لنا كلها في الريف مخازن ومدارس مغلقة. الصحة في كسلة متردية، الأمراض متفشية، الباعوض ما في أدوية كفاية. الفضيحة الحسة ذكرتيها إنه في عربية بتاع الدواء انسرقت، وده كله يوريك التسيب والفوضى الإدارية الحاصلة في كسلة. كسلة حكمنا غرباء يا ستي، ولا نعرفهم وزراء هذيل ولا نعرف واليه ده ذاته كان زمان الهيستوري بتاعه شنو. الناس